أثنيت على الحسن الأبقى فالورد تطهى وتنقى حسين يا رب لنا الخلق طهيره فلا يهين زقا أدفيت على حسن الأبقى والورد تطهى تنقى حسن يا رب لنا الخلق طهيره فلا يهوي نزقا واجعله يقلد في صدري للهادي في حسن الغلق حسن يا رب لنا الغلق فالعبد بأهلك سبق واجعله يقلد في صبري للهادي في حسن الخلق حسن يا رب لنا الخلق فالعبد بأهلك سبق أدفيت على الحسن الأبقى فالورد تطوى وتنقى حسن يا رب لنا الخلق طهيره فلا يهدينا سقى أدفيت على الحسن الأبقى فالورد تطوى وتنقى حسن يا
Muhammad Rabbil Khulu.